والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى. نور الهدى كافي الغرام صباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى. وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود. والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين. أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين. مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين. محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين. نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين. محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين. جد الحسن والحسين. جد الحسن والحسين. مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى. كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا كثيرا.